متكين ولا فرحين ولا ايه يا حبيبي؟ وخ وخ وخ. ايش في؟ عفوت؟ ايش في خوفتينا؟ في شيء؟ لا الحمد لله كل شيء منيح. ايش بيك ايش بيك؟ قولي قولي. صاحبتي اول كلمة قالت لي حنان سمعيني غنقول لك واحد الحاجة، عرفتي شنو هي؟ مولعينها مولعينها. قلت لها سيرتي بغيت اكثر، بغيت نرجع اكثر مني كنت راجعه بها قبل. قالت لي حنان t'inquiète surtout pas، حفظي tes chansons. ترجم لي مرة. ايه ايه. قالت انه راح تروح تقلقيش اسبانيا تعمل shopping. Okay رايح اسبانيا حبيبي، تروح ترجع بالسلامة. لا تروح ترجع بالسلامة من انا اتصلت اسبانيا. فيها بتفهم بال social media، قلت لها احكي اما الا انا في شيء سريع صار الموضوع. بتعرفي حنان كلمة واحدة بالنسبة لي لك اياها. كلمة صديقتها. بتعرفي شو يعني مولعينه؟ خلص ما تحتلي هم، انت بس احفظي اغانيك. قالت لي هيك، قالت لي بدك تغني مثل ال prime اللي فات واحسن. قلت لها اي ما تحتلي هم. قلت لي حنان ما تتصوري، بس هيك قالت لي، قالت لي اسكتي وغني منيح وقولي للشعب المغربي يصوت لي please، الشعب المغربي يصوتوا لي الله يعطيكم الستر. قالت لي هذاك النهار قولي لهم، وعديهم وعديهم انه اخر مرة. وعد مني ان شاء الله الا رجعت ان شاء الله اخر مرة غنطلع nominée، وان شاء الله غنخدم على راسي ونشرفكم، وكنحماق عليكم. ها ها هو ها هو اخر مرة غنطلع nominée ان شاء الله، وغندخل finale باش نشرفكم يا ربي. كنحماق عليكم. انا سامعك. ان شاء الله يا رب خير يا رب. يلا الان بدي احفظ غنيتي بس يلا ان شاء الله بعدين. تا تا. الحمد لله يا رب، الحمد لله يا رب، الحمد لله. ما بدي ابكي. أصل البشر إنسان، كل الرسل إخوان، موسى وعيسى ومحمد بيرفضوا العنوان. الله. أصل البشر إنسان. يارا شيرين يا خرب بيت بيتك. بس يارا كمان صوتها هيك يعني. مع الاستاذ. سمع. الحمد لله يا رب. مش اللي سمعك اللي بعدهم امال ماهر و شو اسمه هيدا السعودي؟ امال ماهر و ما بيتعبش. اسمعوا اسمعوا شو بدك بشيرين، اسمعوا. بحبها كثير لرفيقتي. وانا كمان بحب رفيقتها. مش معقول قد ايه. كلنا بنحب رفيقتك حنان. رح تفرح كثير شيرين. هيارة هيدي. لا قلت لك انه لا معقول. اسمع. عرفتي قلتها لي بواحد الطريقة. اسمع اسمع ايه طبقة بيطلع ما خصها. قلت لها عارفك بغيت صابر. ايه متأكدة مش معقول. اسمع هيدا انت. هيدا رامي. برشا. بعرفه بعرفه بس ما اسمع. اسمع امال ماهر شو بتعمل. يوصل سما وبحور يا للأسف طول. عالي كثير. امال. مين؟ امال. امال ماهر. اسمع. ما هذا؟ ماتت قلوب الناس، ماتت قلوب الأخوة، يمكن حسين جسمي. الله. بس falsetto، اكيد falsetto مش صوته الان. اسمع امال شو بتعمل. ماتت قلوب الناس، ماتت بنا الأخوة. اول وحده مع الثاني. ماتت قلوب الناس، ماتت بنا النخوة، يمكن نسينا بيوم إننا عرب إخوة. هذه كتفشلني، هذه كتكالميني. خليها خليها. خليها الله ما خليها الله. هي غنية. انا حابك. شو؟ شايف البحر شو كبير. خليها كتير بحبها. خليها. بس بدي اعرف وين بتاخده بس. ضوء. شو؟ مين؟ ري. ري دوري. شايف البحر شو كبير. عم تغني ري فوق، ري فوق، مش ري ري العادي. توني. شايف السما شو بعيد. سمعت حدا. سوبرانو. سمعت انا قلبي دليلي. بس فيها ميتزو سوبرانو تقولها، ما فيها تقولها، ولا التو فيها، ولا شيء فيه يقولها. بتعرف شو وحشة؟ يا حبيبي يا حبيبي. بعد علي بقى. يلا يلا. كلمت مين؟